من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ولعن أعداءهم. صلى الله عليك يا أبا عبد الله، صلى الله عليك يا أبا عبد الله، صلى الله عليك يا أبا عبد الله. مر معنا في الحلقات اللي فاتت عن كتاب المنامات للسيد الشيرازي وما ألحق به بعد وفاته من رؤى يدعون أنهم رأوها في الشيرازي بأنه يأمرهم بإعطاء الأخماس لأخيه السيد صادق، أو بأنه هو المرجع من بعده. طبعا الحرب على الشيرازية هي حرب تمتد منذ وجود حزب الدعوة وصراع حزب الدعوة مع الشيرازية، وكذلك صراع السلطة في إيران مع الشيرازية. طبعا هذا الصراع امتد إلى مختلف المناطق في الكويت، في عمان، في دول الخليج كلها تقريبا، غير طبعا العراق وإيران. نبي نشوف ونستعرض الحرب على الشيرازية وبعض الكلام الذي قيل عن الشيرازية من خلال الوثائق اللي بين إيدينا. مرت معنا هذه الوثيقة منصور حسين قبازرد اللي أرسلها، ومرت معنا في السلسلة أرسلها يستفتي من الخوئي عن السيد الشيرازي. طبعا منصور حسين قبازرد من تجار الكويت. هذه أيضا هذا أيضا استفتاء من عبد المحسن يوسف من أهل الكويت، وهو يستفتي مرتضى آل ياسين والسيد الخوئي عن السيد الشيرازي. وطبعا مر معنا أن الكوراني كان من المحرضين ضد الشيرازي في الكويت لمن كان إمام في مسجد النقي. حتى طبعا في بعض الاعتقالات اللي حصلت، مثلا عرضت لكم أنا مثلا بعض الكتب أو بعض الأمور، لكن مثلا هني مثلا عقب اعتقال مرتضى أو عفوا سيد حسين الشيرازي، اعتقل كذا واحد، اعتقل مثلا مرتضى في فترة من الفترات وعذب، وقريت لكم أنا في الحلقات اللي فاتت اللي يتابع السلسلة قريت لكم عن بعض الأمور التي قيلت. وقبل فترة، قبل يمكن 2-3 سنوات، اعتقل حسين الشيرازي. حتى هني في واحدة من العلويات تدز إلى تراسل سيد مقتدى الصدر، فتقول له: أعلنت في وقت سابق عن رفضك الظلم أينما حل، ما هو رد سماحتكم فيما يخص اعتقال رجل الدين السيد حسين الشيرازي من قبل المخابرات الإيرانية، علما بأنه شبه نظام ولاية الفقيه عندهم بفرعون الإله. عفوا، هذا رجل وليس امرأة، حيدر زبيبة الموسوي، أنا قريتها زينب الموسوي. فالجواب: هذا شأن داخلي، وقد اتصلوا بنا الأخوة السادة الشيرازية وقمنا باللازم. هذا طبعا يعني وثيقة من الوثائق التاريخية اللي راح تظل يعني من ضمن الملف، هذا ملف اعتقال حسين الشيرازي من قبل السلطة الإيرانية. إذا أي أحد يوم من الأيام يأرخ لازم طبعا يستفيد من هذه الوثيقة. هذا أيضا بيان صدر من الكويت، بيان مطالبة بالإفراج الفوري عن السيد حسين الشيرازي. طبعا رواية العلماء وكذا ومصابيح. بعدين إن اعتقال السيد حسين الشيرازي وبدون أي ضمانات قانونية، بما في ذلك حق الوصول الفوري إلى محام وفحص طبي مستقل وإعلام أهله وأسرته وفق المعايير الدولية، يعد انتهاكا للعهد الدولي الخاص بالحقوق المدنية والسياسية
والاتفاقيات الدولية المناهضة للاعتقالات القسرية والتعسفية، حيث تنص المادة 1 من الاتفاقية الدولية لحماية جميع الأشخاص من الاختفاء القسري على أنه لا يجوز تعريض أي شخص للاختفاء القسري. 2. لا يجوز التذرع بأي ظرف استثنائي كان، سواء تعلق الأمر بحالة حرب أو التهديد باندلاع حرب أو بانعدام الاستقرار السياسي الداخلي أو بأي حالة استثنائية أخرى لتبرير الاختفاء القسري. وعليه نؤكد بضرورة الإفراج الفوري عن سماحة السيد حسين الشيرازي، جمع من المؤسسات ووجهاء ومقلدي السيد صادق الشيرازي في دولة الكويت. هذا البيان أيضا اللي صدر. هم إذا واحد يوم من الأيام يأرخ لهذه الفترة لابد أن يعني يعتمد على هذه الوثيقة. يقال أن هذه لمكتب السيستاني. سؤال: ما هو موقف سماحتكم، مكتبة في لبنان، من اعتقال السيد حسين الشيرازي من قبل السلطات في الجمهورية الإسلامية الإيرانية؟ فالجواب: قانون الجمهورية الإسلامية الإيرانية يطبق على الجميع، وأكو ختم على المكتب. طيب، نبي هم نشوف يعني الطرف الثاني شو يقول. مثلا من الأطراف الثانية شنو تقول؟ كنا احنا أخذنا يعني أخذنا من اللهم صل على أخذنا من مثلا الطرف الشيرازي أنه قال أن فعل بينا كذا وكذا وكذا. طيب، خلينا نشوف بعض الأمور. طبعا هذه وثيقة أيضا، نسيت الكتاب اللي أنا أخذته منه، هو كتاب إنجليزي اللي يبين أن هناك كتب إخوانية تدرس في حوزة الشيرازية. فالاختراق القطبي أيضا أصاب الشيرازية، مثل ما كان السيد محمد الشيرازي بصوت واضح يطلب من الناس أنهم يحفظون كتاب مشاهد يوم القيامة، ويقول إحنا ما لنا علاقة بمن هو ألف الكتاب. فيطلب من الخطباء حفظه ومن الناس قراءته. أعتقد أن الأفضل هو قراءة حديث أهل البيت صلوات الله وسلامه عليهم. من الأمور الغريبة اللي يقولها السيد محمد الشيرازي مثلا أنه لا يجوز الرد على المراجع الذين هم نواب الأئمة عليهم الصلاة والسلام، فالراد عليهم كالراد على الأئمة، وهو على حد الكفر بالله سبحانه وتعالى. موسوعة الفقه، فقه المحرمات. أنا الكتاب كان عندي وبعته، الموسوعة الفقهية بعتها وشريت فيها الكتب الأربعة. شريت بالفلوس الكتب الأربعة، أذكر بعتها 150 دينار أعتقد، وأخذت فيها الكتب الأربعة. شريت موسوعة من الكتب الأربعة، وأعتقد أخذت الوسائل بعد، لأن الوسائل كان ب70 دينار، وبقية الكتب الأربعة يعني إلى أن وصل المبلغ إلى 150 دينار. لكن أنا عندي وثائق، يعني بعض الشباب زودوني فيها. مثلا هني يقول أن في فقه الحكم في الإسلام في الموقع مثلا: كان اللازم أن يكون الحاكم فقيها جامعا للشرائط، لأنه هو الذي عينه الرسول والإمام للحكم في زمان الغيبة، وإن كان يصح إكاله لإنسان لائق بالقيام بالتنفيذ، كما عين كاشف الغطاء فتح علي شاه مما هو مذكور في كتابه. يعني ما أدري هل كاشف الغطاء يعني هذا اللي يعني هذه الأسرة التي قتلت الميرزا الإخباري، يعني هذا يستدل بهم وبأحكامهم. طبعا هذه في حاشية العروة الوثقى للسيد صادق الشيرازي، مسألة فصد العسكري عليه السلام. هذا طبعا كلام مرفوض جملة وتفصيلا، وقبيح جدا أن الإنسان يقول
عن أئمته، هذا يعني عقائديا داون. فصد العسكري صلوات الله وسلامه عليه، هذه قضية خطيرة، وطبعا هو لا ينفرد فيها، كثير من المراجع أيضا فيها. من الأمور أيضا أعتقد هذه من كتاب واحد، أعتقد اللي هو حلية الصالحين. إن شاء الله نستعرض بعض الوثائق بعدين إن شاء الله أني حق الكتاب اللي قلت لكم. هذا مثلا كتاب حلية الصالحين للسيد صادق الشيرازي. أعتقد يعني هي من نفس الكتاب، لأن الوثائق هذه مو أنا اللي مطلعها، يعني في شباب زودوني فيها. يقول: فحتى الرسول الأكرم صلى الله عليه وآله بحاجة إلى الاستزادة في العلم مع أنه أعلم خلق الله. هذا خطأ عقائدي. من يقرأ الكافي الشريف يعلم أن هذا خطأ كبير جدا. الرسول الأعظم صلى الله عليه وآله بحاجة إلى استزادة بالعلم، فإنه لا حد للتكامل والرقي أبدا حتى عند المعصوم. ما رأيكم بهذا الكلام؟ ما رأيكم بهذا الكلام؟ فحتى المعصوم ليس مستثنى من السير التكاملي، بل هو قابل للمزيد من التكامل، فإنهم يدعون الله تعالى ويطلبون منه المزيد، إضافة إلى كونهم في مقام تعليم العباد كيفية مخاطبة الرب الجلي. يعني هم الإمام صلوات الله وسلامه عليه يعني يبي علم مثلا، شوف هني بعد يأكد في هالكلام هذا أن طبعا هذا اللي السيد صادق الشيرازي، هم مدرسة واحدة يعني، عشان لا حد يرجع يقول لا هو بصدد تعليمه هني بكلام واضح. يقول: ومن ثم فإن الإمام ليس بصدد تعليمنا الدعاء فحسب، بل يتوجه إلى الله أيضا ويسأله أن يهبه معالي الأخلاق والأصم من الفخر. غايته أن الإمام يسأل مراتبهما العليا. يقول: وأن لا يتنافى وطلب الأئمة عليهم السلام المزيد من المراتب الأكثر علوا، وإن بلغوا ما لم يبلغه أحد من العالمين. أبرأوا إلى الله تعالى من هذه العقيدة. أنا عندي أن المعصوم صلوات الله وسلامه عليه كامل مكمل، بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أما هذه العقيدة فأنا بريء منها. لكن شنو تتوقعون من علم الأصول؟ شنو راح يطلع منها؟ مسألة ولاية الفقيه. طبعا الشيرازية عناد على الخميني، طلعوا لأن الخميني عنده ولاية الفقيه، طلعوا طلعوا شورى الفقهاء، رغم أن في الموسوعة الفقهية تبين أن الفقهاء، يعني الموسوعة الفقهية تبين أن ولاية الفقيه عند الشيرازي أعظم
اللي هو سيد محمد الشيرازي أكبر من ولاية الفقيه اللي يطرحونها بقية العلماء. فمثلا طبعا يعتقد أن الأئمة عينوا الفقهاء نواب عنهم، فهو يعتقد بأن الفقهاء نواب عن الإمام صلوات الله وسلامه عليه. ما أدري يعني يشمل آية وأولي الأمر منكم. شوف هذا يعني التفسير الغريب، التفسير المخالف لأهل البيت بالفقهاء. فمثلا يقول الظاهر أدلة جواز إدارة أحد الخصمين قاضيا والخصم الآخر قاضيا آخر، جواز ذلك بالفحوى. نعم إذا أشغل المنصب أحدهم، يعني صار بين فقيهين، لم يجز لفقيه آخر مزاحمته ونقض حكمه، كما أفتى بذلك غير واحد، لأنه بانصبابه يكون من أولي الأمر، فيشمله دليل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. انزين، ولاية الفقيه الجامع للشرائط. مسألة 2. بعد الإمام يأتي دور الفقيه الجامع للشرائط في الولاية، والضرورات قامت على ولايته في الجملة في أمور الحسبة التي يؤتى بها قرب إلى الله سبحانه، ولذا سميت بالحسبة من الاحتساب له سبحانه رجاء ثوابه. وإنما كان الكلام في ولايته العامة في باب التنفيذ كولاية الإمام عليه السلام، حتى يكون الأصل العموم إلا ما خرج، أو أن الفقيه لا ولاية عامة له إلا ما دل الدليل على حقه في التولي. والظاهر الأول، فالظاهر عند الأول، وقد ذكرنا طرفا من الأدلة فيه في كتاب الفقه باب التقليد من شرح العروة، ولا بأس هنا بالإشارة الإجمالية إلى ذلك، فإن الذي يدل على الولاية العامة للفقيه الأدلة الأربعة إلى آخر الكلام. نيابة الإمام. يقول يستند على قول المحقق الكركي فيقول: وأما الإجماع فقد استدل به للولاية العامة، فقد نقل الإجماع على ذلك. فعن المحقق الكركي أنه قال: اتفق أصحابنا على أن الفقيه العادل الجامع لشرائط الفتوى المعبر عنه بالمجتهد في الأحكام الشرعية نائب من قبل أئمة الهدى في حال الغيبة في جميع ما للنيابة فيه مدخل. وربما استثنى بعض الأصحاب، يعني بعض العلماء استثنوا القتل والحدود، لكن كل شيء طيب. في كتاب الأقصى المبارك هم الشيرازي يقع في المسألة اللي وقع فيها كثير من علماء الشيعة، اللي يعتقدون بأن دعاء الإمام السجاد صلوات الله وسلامه عليه لجيوش بني أمية،
فهني يقول أن المسلمين، نعم خسر المسلمون معركتين عندما خالفوا مبادئهم في أول عهد الإسلام. الأولى هي معركة أحد التي انشغل خلالها فريق من جنود المسلمين بالسلب والغنائم، مخالفين في ذلك أوامر الرسول وعظيم روح الإسلام وخطة الجهاد الإسلامي، فانهزموا شر هزيمة. حلو، أوكي، تمام. زين، الثاني يعني أنت معتبرهم مسلمين يعني. والثانية معركة بواتيه في قلب فرنسا عام 732 التي واجه فيها جيش المسلمين جيش شارل مارتل. ففي تلك المعركة انشغل الجنود المسلمون بالسلب والغنائم متخلين بذلك عن أخلاق الجهاد الإسلامي. هو اللي ما عنده إمام، ما يعتقد بالإمام، عنده أخلاق، أنت بعد أخلاق جهاد إسلامي. فخسروا المعركة الخطيرة التي غيرت مجرى التاريخ، إذ لو قدر لجيش المسلمين أن ينتصر في تلك المعركة الحاسمة لتم للمسلمين احتلال أوروبا كلها ولتم صبغها بالإسلام. وانت يعني عاجبك الإسلام اللي موجود؟ يعني عاجبك إسلامهم اللي كنت يعني تبي يكونون هم يعني يحتلون العالم وينشرون إسلامهم؟ الإسلام الأموي، الإسلام العباسي، الإسلام العثماني، هذا اللي تبي؟ فأنت يعني ليش مفتخر فيهم؟ على البراءة والبراءة، أي براءة هذه؟ براءة بس بسب وشتم ولعن؟ هذه البراءة عيل هذا شنو؟ لما أنت تفتخر بأناس ما يعتقدون بإمام، ما عندهم ولاية وبراءة، وأنت معتقد بأنهم مسلمين وأخلاق الجهاد. فيقول حتى بعد يعني يفتخر بالأخلاق مالتهم، فيقول بينما يجد تلك الآثار باقية في نفس الكتاب الأقصى المبارك خالدة شاهدة على أن المسلمين كانوا يعتنون بالبلاد التي يفتحونها ويستغلون خيراتها لتعميرها لا لتعمير وطنهم الأم. طيب، يقول في كتاب إلى أبنائنا في البلاد الأجنبية. أنا ما أدري يعني أنتم شايفين أن هذا الفعل بهذه الترقيعة. فيقول وربما يحتمل أن فلان منع المتعة منعا وقتيا لمصلحة رآها في زمانه الخاص، لا أنه قصد التحريم الأبدي. يعني هذه ترقيعة شديدة، ترقيعة شديدة، يعني ترقيعة بايخة. مسألة أولي الأمر منكم مثلا، أنا آسف ما حطيتها بالوثائق اللي هني. مثلا يقول اللي هو تفسير آية وأولي الأمر منكم، احنا عندنا في الروايات واضحة، تفتح تفسير البرهان أولي الأمر منا منو؟ أهل البيت. لكن هني يقول بل قد رأينا جملة منهم يرون أنفسهم من أولي الأمر الذين قال الله عنهم
الذين قال الله عنهم وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، بمقتضى أن ظاهر الآية وجود ولي الأمر الظاهر في كل زمان، وليس في كل زمان الغيبة إلا الفقيه الجامع للشرائط، ولذا يسمون بنائب الإمام. أما ما ورد في تفسيرها بأن المراد الأئمة عليهم السلام فهو من باب المصداق، كما هو الظاهر من غالب تفسير الآيات المطلقة بمورد خاص. أنا لا أقبل هذا الكلام. أولي الأمر آل محمد فقط وفقط وفقط، لا تقعد تسوي لي المصداق. يا جماعة اللي عايشين برا، السيد الشيرازي يقول لكم اللي عايش برا يعني بعد يشتغل جاسوس، يدز لنا المخططات مالت الغرب الكافر. أكيد الغرب الكافر يعني يرتعش من ذكاء المرجعية. هذه هم نسيت أحطها لكم. كوثيقة حق اللي يبي يأرخ مسألة صراعات شيعية ولا شيء من هالقبيل، صراعات مرجعيات. هذه هم وثيقة لما صار اعتقال لسيد حسين الشيرازي. وطبعا ما ننسى هم أن بعض الأشخاص قاموا بإنزال العلم في تلك الفترة، وصارت يعني مشكلة كبيرة جدا. بعد أن يذكر بعض الناس المخالفين لأئمة أهل البيت عليهم السلام، فيقول عقب ما يذكر الدولة الفاطمية والعثمانية ويعني الصفوية والبويهية والزيدية، يقول وإني لا أريد القدح في جميع هؤلاء الخلفاء والأمراء، فبعضهم كان جديرا بالحكم. يعني أنا أبي أفهم منو فيهم اللي يكون جدير في الحكم، منهم يعني منو اللي كان جدير في الحكم. هذا طبعا في موسوعة الفقه الإسلامي. في وثائق أشوفها مو مهمة يعني فما أذكرها. في من فقه الزهراء يقول إذا عرفت هذا فاعلم أن الحوار الذي دار بين الإمام علي والصديقة الزهراء كان بهدف بيان الانزجار من القوم. طبعا الانزجار
معناه الانقياد. طيب، نكمل إن شاء الله في الحلقة الجاية. نسألكم الدعاء. هذا وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.